عندنا سردين بالشطة والخضار، سردين بلدي، بصل وتوم، فلفل حار وهريسة وشطة، ثلاثة مرة واحدة بقدونس وشبت، كزبرة، هنعمل محشي، بطاطس، فلفل ألوان، عصير ليمون، خل، زيت، طماطم، ملح وفلفل كمون وكزبرة ناشفة، بهارات سمك. بنعمل صدمة بس البطاطس بتاعتي، وبرضه في نفس الوقت بنسخن الطاسة. كده هنا عندنا. أنا هعمله بطريقة حلوة يا جماعة عشان نقدر ناكله. يعني هنعمله بطريقة حلوة شربينية، ونشوف هنعمله ازاي مع حضراتكم. بس هو انا ساعات بعك كده بتيجي مع الهبل دبل. بحب احمر بهاراتي مع الاكل كده. سلطان بيبر، بحب ادي خل كده على السردين، اغرقه خل كده، ده خل، مش بقول له انت خليتها خل، هو ده المثل اللي قالوه. ادي الهوت ووتر، ده شبت حبيبي، شبت قلبي، شبت روحي، وادي كزبره، وادي بقدونس، وادي فلفل حار، وادي فلفل الوان، وادي بقى الهريسه. خدنا ملح وفلفل، قال له ايه؟ قال له ما بيسالش عليا ابدا. شوية شبت، شوية كزبرة، ملح وفلفل، شوية وتر صغيرين، ولا مش بقول مخصم، يا صلاة النبي، يا صلاة النبي، يا صلاة النبي، أيوة النبي، أيوة النبي، أيوة النبي. دي بقى هتغمس بيها على البطاطس، مع البطاطس تبقى الدنيا عندك آخر فل الفل. الخل ده جميل، بيطهره وينقي. شايفني؟ هنخش بالفرن ناخد فاصل ونرجع تاني.